استوديو الجماهير وإلى الشعب العراقي الكريم وإلى جماهيرنا الرياضية الكريمة. يا اهلا وسهلا بك. انت اولا والد اللاعب علي عدنان، وانت هم لاعب سابق، وانت عائله رياضيه. اللي ما يعرف يعني البعض قد يلام الاعلام، يقول لك انتم دائما يشاركون اهالي اللاعبين بقضايا هي مو من اختصاصهم، لكن انت اولا رجل فني ولاعب سابق ومن عائله رياضيه، شقيق اللاعب الدولي السابق علي كاظم ووالد اللاعب علي عدنان. علي عدنان حكى وانقسمت الاراء حول كلامه. كابتن، انت شلون تلقيت هذا الخبر كأب كمتابع أي شيء؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بالبداية أوجه اعتذاري إلى الشعب العراقي وإلى الجمهور الرياضي لمبادرة اللاعب علي عدنان أو تصريحه باعتزاله لكونه كان مستعجل بقراره أولا. ثانيا، الضغوط النفسية اللي كانت على الفريق الأولمبي وعلى اللاعبين، والضغط النفسي دائما يولد عدة مساوئ من ضمنها هاي. فعلي كان مطلوب من عنده لكونه لاعب محترف، مطلوب منه أن يقدم للجمهور العراقي أن يقدم أكثر من اللاعبين. طيب. وأن يكون القدوة المثلى للاعبين. فحس في نفسه بأن هم ما قدموا شيء ويفرحون هذا الشعب الجريح، لأن كرة القدم هي فرحة العراقيين. وبعض الملابسات اللي المهمة اللي نقولها المركز أو غيره، بس هو طوع المدرب. اللاعب يجب أن يكون طوع المدرب. أنا رجل فني، المدرب يقول لي وين ما تلعب العب، بس هو يفكر بأن النادي ماله في حالة أن يلعب بغير مركزه يعتبرها مو ملائمة لعلي عدنان. وأني أكرر أسفي واعتذاري يعني للجمهور. أنت تعتذر نيابة عن اللاعب لو هذه وجهة نظركم الشخصية كعائلة للاعب؟ لا، أنا أعتذر بالنسبة إلي أنا كأب، وعلي عدنان يعتذر رسميا بنفسه. زين، وياك علي عدنان الآن بالجو، خلي نشوف اللاعب علي عدنان الآن وياي باتصال مباشر. ما أقدر يعني أحكي وياه بأي موضوع، أنا أترك الكلام من والده إله، لأن أنا أعرف حتى صاير زعل يعني ربما بيناتهم، أو الوالد ما قبل على تصرف علي عدنان. هو وياك بالجو، أنت تحكي وياه وأمام الجمهور كله يتابعكم. ألو علي، وياك الوالد، أهلا وسهلا بك. اهلا بك حيدر، اهلا وسهلا. السلام عليكم بابا علي، والحمد لله على السلامة، وإن شاء الله سلامة الوصول. هلا بابا، هلا حبيبي، شلونك؟ شلونك حبيبي؟ إن شاء الله زين. الله يسلمك حبيبي، الله يسلمك. شلونك انت؟ الله يسلمك حبيبي. ابني علي حبيبي، أنت لاعب محترف، وأنت لاعب دا تمثل العراق، وأنت لاعب، أنتوا اللي تفرحون العراقيين. أنت لاعب محترف، أنت لاعب قدمت الغالي والنفيس في الوطن. أنت لحد هذه اللحظة الجانب الإماراتي ما يعطيك فيزا لكونك مشارك بالحج الشعبي. أنت قدمت الكثير للعراق، بس هذا مو يعني، والعراق هم قدم لك، وهذا مو يعني أنت تصير فوق العراق. العراق فوق الكل. أنت أني وعائلتي كلنا فداء للعراق ابني. احنا نروح فدوى لتراب العراق، هذول الأبطال اللي بالحج الشعبي، الجنود المقاتلين اللي يقاتلون. فاللي أرجوه من عندك يا ابني، أنت سرعت إن شاء الله بقرارك في حالة معينة أنت تحتفظ بها لنفسك. أرجو منك أن تعتذر من هذا الشعب الكريم، وتعتذر من الناس اللي تحبك، لأن أنت خليها بمعلومك، أنت محبوب للشعب. أنت وإخوانك اللاعبين، الشعب يحبكم، بس إلى حق عليكم. صح اكو بعض المهاترات، اكو بعض الأطفال يكتبون بالمواقع، هذا ما يقلل من شأنكم إن شاء الله. ووراكم مهمة جدا صعبة ابني، وراكم مهمة هي مال المنتخب الوطني. وأنا من هذا الموقع أشكر الكابتن راضي شنيشن لاستدعائك ولحل مشكلة يعني باستدعائك للمنتخب. خليني نسمع، تفضل علي. هسه كلام ابوك انا تاثرت فيه. الرحمن الرحيم. مساء الخير عليك حيدر وعلى جميع اهلا وسهلا بك. صراحة الجميع يعرف انه علي عدنان دائما ما يكون في خدمة الوطن وخدمة الكرة العراقية الصراحة. نعم. الكل يعرف انه علي عدنان دائما ما يحاول يقدم كل شيء في سبيل اسعاد الجماهير، لكن
المباراة اللي حصلت امام جنوب افريقيا اثرت نفسيا على مستوى علي عدنان على نفسية علي عدنان، مو بس علي عدنان، على كل اللاعبين بصراحة. طيب لذلك ممكن اقول انه خطأت قرار كان مستعجل، لكن تعرف حيدر والكل يعرف انه الكرة العراقية لازم يصير بها بعض التغيرات بصراحة، لانه قاعد نعاني كثير. هذا مو موضوعنا، الموضوع الهم انه سمعت كثير من الناس انه تتهم علي عدنان بالخيانه وما اعرف شنو، ووطنيه علي عدنان. شفت وطنيتي الحمد لله والشكر، اني معروف وعائلتي معروفه شنو. ردت اوصل رساله للناس اجمعين انه اني دائما ما اكون بخدمه الوطن، وان شاء الله رب العالمين راح ابقى طول عمري بخدمه هذا الوطن، وما فد يوم تخاذلت ولا فد يوم تراجعت عن قرار. لكن اللي سمعته خاصه هاي اليومين اللي فاتت انه علي عدنان تهرب من مهمه المنتخب الوطني، وهذا احب انوه على شغله كلش مهمه، انه انا راح ارجع غصبا على كل واحد شكك بوطنيه علي عدنان بارك الله فيك. اهل علي عدنان حتى اتهمونه بالخيانه بصراحه حيدر. لا ترى مو كل ما يكتب هذا يؤخذ بنظر الاعتبار، ترى احيانا يعني اكو ناس يعني عمرها 10 سنوات تكتب. هناك الملايين من العراقيين اللي وقفوا بجانب علي عدنان خلال هاي اليومين، واذا اشوفك تليفوني تتفاجئ يعني حتى تحت التليفون فجاه، يعني اشاهد الرسائل اللي تجيني اذا كانت على الانستغرام او على الفيسبوك او حتى على تليفوني الخاص من قبل زملائي اللاعبين، حتى اللاعبين القدامى، حتى القائمين على الكره العراقيه، حتى الجماهير. بصراحه تفاجأت كثير، محبه الناس زادت بصراحه، لكن عتبي على القليل جدا اللي شكك بوطنيه علي عدنان. ان شاء الله راح ارد عليكم رد قريب ان شاء الله باذن الله تعالى، وراح ارجع الجندي المجهول لخدمه الكره العراقيه. ومره بارك الله فيك. اشكر كل الجماهير اللي وقفت مع علي عدنان خلال هذا اليومين وما تخلت علي عدنان في كل الظروف الصعبه اللي واجهها علي عدنان. دائما ما تكون الجماهير اللي ترجع علي عدنان المستوى الطبيعي والامور اللي تحدث دائما ضد علي عدنان. دائما ما الجماهير هي اللي توقف بجانب علي عدنان. ابني فرصتكم حيدر اعتذر للجميع، واتمنى من رب العالمين انه يوفقنا في سبيل اسعاد هذا الشعب. يعني اكيد اعتذارك مقبول من الجماهير، لان نعرف دائما القرارات في مثل هكذا مواقف تكون متسرعه وتكون غير مدروسه، وهذا الامور نحذر من عندها. لكن انت الان تقدم اعتذارك الرسمي للجماهير وتعلن عودتك بقوه للمنتخب الوطني مع بقيه زملائك بانتظار تحقيق الحلم. تفضل ابني علي كابتن. الفرصه اللي عندكم مال المنتخب الوطني بابا هي ان تردون لكل الناس بين انتم الفريق العراقي فريق اللي يثبت بين احسن فريق بالوطن العربي، احسن فريق بالخليج. تثبتون انتم مدربكم ان شاء الله يوفقه ويوفقكم مباراة استراليا والسعودية ان شاء الله، وان شاء الله انت حسن الظن ان شاء الله ابني. لا وحتى قطع الطريق، ترى اكو ناس يعني حللت ذهبت باتجاه انه قد يكون هناك خلاف بين الكابتن راضي شنيشل وبين اللاعب علي عدنان على ضوء بطولة آسيا الأخيرة ولعب ضرغام أساسي، وأنه رؤية الكابتن راضي شنيشل الاثنين ما يكونون على خط واحد أو في مباراة واحدة. الآن هو يقطع الطريق على كل هذه الأقاويل، وإن كانت هذه مبنية على تجربة. يعني إحنا اللي يكتب هيك مو معناه ننتقده، حتى نكون دقيقين. تفضل حيدر لا تسمح لي بصراحه، ماكو كثر الكابتن راضي شنيشل، وانا سبق اول ما استلم المهمه باركت له بصراحه وقدام الجميع حتى في وسائل الاعلام. قلت لك هؤلاء الناس المغرضين اللي يحاولون دائما ما يشككون من قدرات اللاعبين وما يشككون من قدرات المدربين، دائما ما يحاولون انه يستلقون مشاكل بين اللاعبين والمدربين في سبيل شنو؟ لا هم كتبوا على ضوء تجربه علي، هم كتبوا على ضوء تجربه، معروفين في سبيل انه يسقطون هذا الفريق حتى ما ينجح، لانه بصوره عامه نعرف هناك مغرضين يردون يفلشون الكره العراقيه، يردون يفلشون المنتخب العراقي، لانه يعرفون المنتخب العراقي الوحيد اللي يقدر يفرح الشعب العراقي. فبصراحه ماكو اي خلاف، وانا الكابتن راضي شنيشل بالعكس اعزه وانسان محترم جدا، واتمنى له التوفيق، وان شاء الله راح نكون على قد المسؤوليه لان كلنا في مصلحه وبخدمه هذا البلد. هم صار اتصال بينك وبين كابتن راضي من البارحه لليوم؟ والله حيدر كنت مسكر التليفون، بس اتصل بي كابتن باسل جورجيس قبل شويه وقال لي انه يعني حاول انه يتكلم معي، وهذا قلت له ان شاء الله الامور راح تنحل باقرب وقت. اتصل بيك كابتن باسل؟ اي نعم. بلغك بشيء لو بس قال لك يريد يحكي وياك الكابتن راضي؟ لا بلغني على مود مواعيد المباريات اللي جايه، وقلت له لحد هسه انا ما اقدر، انا هسه وصلت للنادي وبعد حتى النادي ما ملتقي، فقلت له خليني اتصل بيك لما شويه اهدى وارتاح، لانه بصراحه صار لي يوما ما نايم حيدر، فباكر عندي قاعده ويا النادي واشوف شنو الجدول المباريات مالتنا من خلالها ان شاء الله راح نتفرج. يلا احنا ما بقيناك قاعد، بس الموضوع مهم ويستاهل يعني انه تطلع للجمهور مره ثانيه
يعني وهذا احنا لو نقطع عنك سنه سنتين لو يوم ورا يوم، بس ان شاء الله خير والموضوع انتهى. والبعض من الجماهير بصراحه طالبنا انه نلملم الموضوع اليوم على قد ما قدرنا، يعني هذا هو الوالد موجود هنا بالاستوديو وانت ويانا، وانحلت ان شاء الله القضيه وخلاص، يعني ماكو اي شيء، يعني لحظه غضب وراحت. ان شاء الله. حيدر كل اللي سويته انا صدقني، كل اللي سويته اللي يفتهم كرة القدم راح يصفن ويشوف انه علي عدنان ليش سوى هاي. صدقني كل اللي اريد تغيير لمصلحة العراق والعراقيين، مصلحة هؤلاء اللاعبين المساكين. بس هواي علي كل اللي اريده فقط اصلاح كرة القدم بالعراق. هواي يعتقدوك انت مغرور، ليش يعني مين جابوا هذا الشيء؟ ما اعتقد يقولون مغرور، تعرف ليش؟ لانه دائما اعطيها بالوجه، مثل ما قلت لك قبل اعطيها بالوجه. رجال حقاني، تعلمت من والدي انه دائما ما احكي الحق حتى لو ما اعرف شيء. هذه هجومي عندي لانه انا احكي الحقيقه، صدقني ما احكي على نفسي، ودائما ما ادافع عن اللاعبين وعن الفريق قبلي، والجميع يشهد بهذا الشيء. لكن قلت لك بعض الناس، بعض المغرضين اللي دائما ما يحاولون يسقطون من علي عدنان، لكن الحمد لله اكو ناس تصدى لهم لانه تفهم كره القدم. زين علي، خلص يعني رسالتك الاخيره اوجزها لنا الان من خلال استوديو الجماهير. والله حيدر اول شيء اشكرك لانه بصراحه قدرنا انه نتلافى الموضوع وبدون ما تكبر السالفه، لانه المغرضين يحاولون يكبرون هكذا امور. الحمد لله والشكر. اوعدك واوعد الجماهير العراقيه واوعد اللي شككوا بقدرات علي عدنان، وهذا الوعد امام جميع العراقيين، انه علي عدنان راح يعود بقوه. واني مثل ما قلت لك قبل انه اني من اوعد اوفي، وسبق وانه وعدت كثير ووفيت الحمد لله والشكر. اتمنى من رب العالمين انه يوفقني ويوفق المدربين ويوفق الفريق في سبيل اسعاد الشعب العراقي. صدقني المنتخب الاولمبي انا متاكد انه قدم مباريات كبيره، لكن الحظ ما حالفه. ان شاء الله الحظ راح يحالفنا مع المنتخب الوطني. ان شاء الله بالتوفيق. عندك اي كلمه وياه؟ لا حبيبي ان شاء الله بالتوفيق. خليه ينام، خليه يروح ينام يرتاح. ارتاح علي. بالتوفيق ان شاء الله. بس انا زعلان علي، بعدني زعلان علي. اوقف يا معود، زعلان الوالد. شنو؟ ايه معود ما اعرف بعد راح اجي العراق او حتى ايطاليا. ابني توصل بالسلامه. لا ريحه قبل لا ينام ان شاء الله. لا نوم العوافي ان شاء الله. زعلان عليه بعدك؟ لا شلون ها؟ لا ما شلون ازعل عليه. لا خلص، هذا هو صلح صلح ان شاء الله. بالتوفيق حبيبي علي، وان شاء الله ننتظرك مع المنتخب الوطني مع بقيه زملائك، ويا رب التوفيق. كلمه اخيره. عندي كلمه اخيره انا اوجهها الى كل الاعلاميين المرئي والمقروء والمسموع. حاليا عندنا مهمه صعبه، وهي مهمه المنتخب الوطني. يجب ان نترك كل الخلافات وكل القيل والقال، وندعم الكادر الفني واللاعبين في سبيل انجاز مهمتهم، ومن الله التوفيق. وانا اشكرك استاذ حيدر. لا احنا سوينا الاهم، المهم قدرنا انه علي نثنيه عن قراره ويرجع مره ثانيه مع المنتخبات الوطنيه، بغض النظر عن كل اللي انحكى. علي ما حد يختلف على كفاءته، لاعب مهم بالمنتخب الوطني، الابرز على مستوى الاحتراف، يمكن ابرز لاعب عراقي يعني احترف بنادي بدور الممتاز الايطالي، هذا مو شيء قليل. وين اخطا فاحنا ما نقعد يعني ننتقده، هذا الخطا احنا شلون نقومه ونرجع على المسار الصحيح، هذا هدفنا الاول والاخير. الحمد لله الحمد لله. بالتوفيق ايضا لك. ممنون، شكرا استاذ حيدر على الاستضافه، وانحلت المشكله ان شاء الله بوجودكم ان شاء الله. صحه وعافيه ان شاء الله حبيبي. شكرا جزيلا. خلينا نطلع اول مره فاصل بعدين نقوم. ها؟ واذا تروح حسبنا من الكاميرا. شكرا جزيلا. اذا جمهورنا الرياضي الكريم، قضيه اللاعب علي عدنان خلص من الان تغلق. خلينا نركز بالاهم، ملف المنتخب الوطني، الاستدعاءات الجديده، الاستبعاد، الكابتن راضي شنيشل كيف ممكن ان يحظى بالدعم، لانه المهمه صعبه جدا. قبل لا اروح الى التشكيل الاخير او الاستدعاء الاخير للكابتن راضي شنيشل،